أنا الآن ماشي لمكان وأرض تراب هذه الأرض تلخص قصة آلاف من أهلنا الفلسطينيين أهل فلسطين هذه الأرض، وآلاف من أهلنا الفلسطينيين يحلموا في يوم من الأيام بزيارة هذه الأرض. أنا الآن في طريقي إلى إحدى القرى المهجرة، وهي قرية لفتة، اللي تعتبر من قرابة 500 قرية وأكثر من 500 قرية تلخص قصة ومعاناة شعبنا الشعب الفلسطيني. قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، نجخبنا لكم هذه الدار، تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران. هذا مفتاح الباب 48 بتاع الدار قبل الورد. دامت نيتنا للخير الكل يساهم. الجماهير نتمنى أن نسمع صيحة جماهيرية عالية ما زال حتى نعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. طبعا الطريق طويلة، تتكلم عن قرية من 48 أكثر من 72 عام وعلى حالها وعلى أنقاضها وتركت للطبيعة، لذلك الطريق شوية طريق صعب، ولكن ماشيين إن شاء الله في الطريق. سبحان الله، يعني أنا أتذكر التغريبة الفلسطينية، لكن الآن أعيش بمشاعري كل لحظات التغريبة الفلسطينية. سبحان الله، هذا الطريق وأنا ماشي أتساءل في هذا الطريق ووسط هذه البيوت المهجرة، كم من طفل جرى في هذا الطريق والآن قد يكون وصل 80، كم من شيخ كبير كان جالس على عتبة الباب، وكم من امرأة كانت تتونس مع جارتها، وكم الألفة اللي كانت موجودة بين أهل القرية وحياة الفلاحين وحياة القرى، وكم من فلاح جاي شايل حصاد وماشي داخل إلى بيته. يعني سبحان الله، يعني وانت ماشي تشعر بعظمة وتاريخ هذا الشعب وتاريخ ثورة الفلاحين. وسبحان الله، وأنا في هذا المكان في الحيطة أو عبارة عائدون ومرسوم العلم الفلسطيني، عائدون ومرسوم العلم الفلسطيني. وكم من دار تواقة مشتاقة لأهلها وأصحابها، وكم من شيخ مسن الآن موجود من توفاه الله، ومن كان صغيرا وكبر ووصل 70 و80 تواق ومشتاق إلى هذه الدار. ولكن إحنا في هذا المكان والله وما أبالغ إذا قلت بأنه تشعر أنه هذه الجدار نفسها تنطق وتقول مشتاقة لأهلها. معاناة الشعب الفلسطيني،
يمكن لا نستطيع أن نحصرها في حلقة أو حلقات، ولكن هذه دعوة لهذه الأجيال عن قراءة القضية بحق ومن مصادرها الرئيسية والتي كتبت بحق عنها. قضية الشعب الفلسطيني لم تبدأ عام 48 عام النكبة وعام التهجير وعام الظلم والمعاناة لأهلنا في فلسطين، ولكن فلسطين كبلد لموقعها الاستراتيجي وأنها درة للأوطان من الناحية الدينية والناحية الجغرافية كانت تحت عين كل الغزاة وكل المحتلين. 1799 قرر نابليون بأن يوطن في أرض فلسطين عديد من الشعوب في أرض فلسطين ومنهم اليهود وغيرهم، أن يوطنهم في أرض فلسطين وأن يأخذ جزء من هذه الأرض، ولكنه فشل في هذا الأمر. مرت السنوات باختصارا ووصلنا إلى فترة الاحتلال البريطاني والاحتلال الإنجليزي للمنطقة العربية وللشرق الأوسط، وكانت العين على فلسطين لأنها تقع في وسط هذا العالم. بعد ذلك بعد مرور السنوات وكانت فترتها الدولة العثمانية، وكانت ترزح الدولة العثمانية في مرضها وسميت بالجسد المريض، السلطان عبد الحميد الثاني عرض عليه هرتزل بأن يسلم أرض فلسطين، وحينها رد ردا بليغا لهرتزل وقال إن عمل المقص في جسدي أهون علي من تسليم شبر واحد من أرض فلسطين. فكانت مقولة شهيرة للسلطان العثماني عبد الحميد الثاني. وبعد ذلك تم التآمر على السلطان عبد الحميد الثاني وأن عرض عليه قرابة 300 مليون دولار، وكانت الديون تحاوط الدولة العثمانية، لكنه رفض تسليم شبر واحد من أرض فلسطين، وقال عبارته الشهيرة: تسقط العروش وتبقى فلسطين. وليعي كل إنسان صاحب قرار هذه الكلمة: تسقط العروش وتبقى فلسطين ويبقى المسجد الأقصى. إلى أن وصلنا إلى عام 1948 وكانت النكبة التاريخية لشعب فلسطين والتهجير الذي حدث لشعب فلسطين، وهذه القرى وهذه الجدران وهذه الحجارة شاهدة على تهجير الشعب الفلسطيني وعلى كم الظلم وكم الجور الذي وقع على الشعب الفلسطيني من خلال هذه القرى. نحن نتكلم على أكثر من 500 قرية فلسطينية تم تهجيرها. نحن نقف على أنقاض واحدة من هذه القرى. 500 قرية فلسطينية أو أكثر من 500 قرية فلسطينية تم تهجير أهاليها، وعدد من هجروا من الشعب الفلسطيني من 750 ألف إلى 900 ألف تم تهجيرهم عام 1948 وما بعدها. ومركزية القضية والظلم اللي وقع عليها أنها أطول قضية لجوء في التاريخ. أطول قضية لجوء في التاريخ إلى الآن قضية الشعب الفلسطيني، واللي فاقت 72 عام، أكثر من 72 عام وما زالت القضية الفلسطينية، أو وصلنا إلى 74 عام وما زال الشعب الفلسطيني لاجئا إلى الآن، ولا يوجد شعب على وجه الأرض عانى طوال هذه المدة كالشعب الفلسطيني. والأمر الموجع أنه ثلثين السكان أو 72% من سكان هذه الأرض ومن أصحاب هذه الأرض هم مهجرين. 72% من سكان هذه الأرض مهجرين. لا يوجد شعب أكثر من 50% من سكانه يكونوا مهجرين إلا الشعب الفلسطيني. 72% من سكان الشعب مهجرين، بالإضافة إلى عشرات الأجيال التي نشأت في الخارج. بل أنه أكثر شعب أصدرت بحقه قرارات للعودة ولم تنفذ حتى الآن، ومنها القرار رقم 194 في الأمم المتحدة. أكثر من 134 قرار للعودة ولكن مجمد وفي طي الكتمان والنسيان ولم ينفذ حتى الآن. على مر التاريخ لا ظلم أعتقد وقع على شعب في التاريخ الحاضر كما وقع على الشعب الفلسطيني.
خرج صاحب هذه الدار من بابه ولم يعد من 74 عام. بعد الشتات الفلسطيني عام 48 أصحاب هذه القرى لم يستطيعوا العودة إلى أراضيهم. وتخيل معي قد يكون صاحب هذه الدار أو أهل هذه القرية موجودين على بعد نصف ساعة ولا يستطيعوا العودة من جراء تقسيم أرض فلسطين ومن جراء عدم الحصول على تصاريح للوصول إلى هذه الأرض. وهذا الأمر ينطبق على كل فلسطين التي للأسف قسمت وأصبح أهلها وكثير من الأجيال مبعدين عن أراضيهم لسنوات طويلة جدا وليس لهم حق العودة. وإحنا إن شاء الله نحاول أن نزور بعض من أهالي القرى المهجرة في بعض مخيمات فلسطين وتحديدا في مخيم الشاطئ في غزة. أنت العمران. تعرف بيت أبو محمود وين؟ عمره 90 سنة كبير. المفروض الشارع هذا البنول أنا؟ من الشارع هذا خلاص. في تاني واحد كان يغني يوبا تاني. أيوة أنت غني لا كم عالم. بعد قرية دفة انتقلنا إلى مخيم الشاطئ في غزة باحثين عن العم محمود وأم محمود وهما من عاشا تفاصيل النكبة. كيف حالك؟ إن شاء الله طيبة؟ كيف أخبارك؟ إن شاء الله بخير؟ الله يكرمك. الله يكرمك. حياك الله حياك الله يا والدي. إن شاء الله طيب. الله يكرمك. الله يكرمك إن شاء الله. كيفك؟ إن شاء الله طيب. يا حي الله الله يحفظك يا والدي. ما الذهب انا مش تاع كوره دير بالك. ايوه. بس اولادي كلهم تاع كوره اولادي انت عندك ما شاء استوديو تحليلي في البيت. والله ما شاء الله يحللوا ما شاء الله وقناه كامله في البيت عندك حقت كوره. ما شاء الله. الله يحفظك. ابو محمود. نعم. انت ما شاء الله كم عمرك الان؟ حذر. الحجه انا اقول انت 41 والحجه 36. اي لا زولت. ما شاء الله بالضبط. ايوه 98. ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. يعني احنا مواليد 26 29 تقريبا. ما شاء الله. انت تولدت وين يا حاج؟ احنا مواليد البلاد. بلد بيقولوا لها هربيا. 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 أيوة. وين هذه؟ زكيم. ايوه مش بعيده من هنا. هربيا تقريبا. مش زمان. ايوه. بقينا نحن نطلق. وكيف وصلت غزه؟ الله ما هو يا بني الله يرضى عليك وربنا يصلح لك البركه. يعني زي ما تقول انسان لما بيخاف في ناس ترك اولاده لما نزلت عليهم الطائرات هذه والآهات
ونسيوا أولادهم وأموالهم من بلادنا، من البلاد. من إيش؟ من الخوف. قال كده وسبت. هذه في 48. تتذكر كل حاجة حصلت؟ والله بنتذكر. في عندنا نسيان بس يعني بنتذكر الإنسان. أنا عايزك تحكي لي يا والدي يوم الهجرة، يوم التهجير كيف كان؟ يوم كان أسود طول محيطه درب. والله كانت الناس، أغلب الناس اللي عنده مال سيبه. هاجرنا ندري ما ندري. اللي سيب ابنه، في ناس سيبوا أولادهم، وفي سيبوا كل عافشهم وغلتهم من الخوف. براميل ينزلوا عليهم، وانا هذا البراميل شاهدناها. ينزل البرميل على حارة يدمر الحارة من البراميل اللي كانت. فهذه هذه ضغطت على الناس وهجرتهم، خلت الناس تخاف وتهاجر. وسمعنا في بلاد الخليل وغير الخليل والجليل يبطوا المرأة ويكسلوا النساء ويعملوا. الناس سمعت بهذا، في منه صار، في منه عشان يهاجر العالم. لما هاجرت العالم وكان يوم أسود والله ورحمة. البحر يضرب. جينا على شاطئ البحر، كل العالم اجت عن شاطئ البحر. ليش؟ اليد الشرقي الأسفلت، الخط العمومي، رابطين عليه اليهود بمصفحات. تركت لهم الإنجليز المصفحات والدبابات وكل الأسلحة الثقيلة. صار كل طريق الناس على طريق البحر. طريق البحر الطيارات من فوق تضرب على سبيل انه يرحلوا. ضغط على العالم. والسفن غربة، الطرادات والسفن الحربيات تضرب على الناس على شاطئ البحر كله، على شاطئ البحر. والناس زي يوم القيامة. ترى يوم القيامة كان والله زي يوم القيامة. نفسي يا رب سلم، يا رب سلم. البحر يضرب، الطيارات تضرب، براميل يا ورا كل البرميل من طول. لما نظل الطيارات تضرب في العالم يومين ثلاثة، وكل من شافوا ولعة في هالليل يضربوها بهالكياظين. لما نوصل الناس لرفح. نعم. هناك في رفح زي ما تقول رحلت الناس. وين الناس يا رب نفسي ما علي ويا اللي قاعد تحت ظل شجرة من هالعيال، واللي قاعد له معاه نصف خيمة، قاعد في خيمة اللي أخذ يعني يتحرص عليها. وحالة الناس كانت حالة، الناس بدها تاكل وتشرب. اللي ما حب تطحين عجنها، ولا معه حبة طحين طحنها ويخبزوا من الخلا، يولعوا النار يخبزوا لأهاليهم. يعني حوالي أول شهر زمان بحالة الهم والغم. لما لقوا الناس يعني مشت ترحيل، يطلعوا لكل ناس خيمة. الست إلها خيمة والعشرة إلها خيمة مشان الناس يعيشوا ويسكتوا عنه. وصاروا يطلعوا تموين للناس. أول حاجة خيمة، أعطوكم خيمة. بعدين تموين. بعدين بعدين أعطوا التموين تلهية يزميله الناس عشان لما أخذوا في اليهود وعندهم جمعيات تأخذهم الجمعيات، واليهود أخذوا في البلاد، وإحنا ناس معورين بقينا يعني نقاوم أولها. رصاصة تطلع ورصاصة تكذب، وحالي كانت أنت طيب لما جيت قعدت هنا في خيمة، إحنا أولها قعدنا في الخيم. أول حاجة في الخيم. قعدنا حوالي سنة في الخيمة. ولا سنتين والله. أنا مغيب عن هذا. نعم. يعني أول سنة. وكنت مفتكر إنك حراجع مرة ثانية؟ قلت حتقعد كم؟ شرونا من هنا الطوارئ.
بدنا نرجع لبلاد. أيوة. بعد عام ولا عامين، بعد عام يعني هيك قالوا بكره احنا راجعين يعني هيك، او سنه يعني بدي كثير سنه زمان وترجع. كم سنة الآن؟ والله القسم فوق 70 عام. فوق 70 عام. نعم. فوق 70 عام. أنت من أول الناس اللي عاشوا الهجر من 48. أول الناس اللي هاجروا. نعم. يعني لك كم في غزة الآن؟ 70 عام. 70 عام. أقل القليل يمكن ما يزيد. الآن بعد كل هذه السنين لسه مشتاق لدارك؟ الله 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 الله. اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم. احنا بالك السن كبير يعني بغيب وبضيع، ما بنلاقيش عنده يعني الوصف اللي بده يتكلمه، يعني في عنده نسيان، مشتاق لدارنا ومشتاق للأرض والحواكير والأرض واللي بقينا من نزرعه، الزريعة اللي بقينا نزرعها. سيرنا حقول الجوافة، سيرنا كروم العنب، عندنا 100 دلم عنب، وفي بيجي 50 دلم زي ما تقول هذه للزراعة. وكانت البلد يعني بلد على ساحل البحر، لكن عاد جميع الخير فيها حقول الجوافة، كرمات العنب، كرمات التين 4 5 6 اشكال تلاقيه. وبعدين حاجات حلوة، البحر قريب علينا أبو 20 30 متر البحر، واحنا كنا صيادين السمك. بدك تاكل سمك تروح أبو ساعة زمان تلاقيه جايب السمكات. إيش تشوي؟ إيش قال لي وش يشوي وإيش أحشاب تصلح لها الوجوه. يعني مشتاق قديش مشتاق للبلاد، وأنا بصلي وبحي وبقول يا رب بلادي لو شحت علي مرية وأهلي لو بخلوا علي كرام. بلادي وإن جارت علي عزيزة، مثل ما قال الشاعر، وأهلي وإن ظنوا علي كرام. كنا نآوي الضيف لو إجا بلادنا، صحيح نعم. كنا نآوي الضيف لو إجا بلادنا، وصبحنا نقول يا من يآوي الغرايا، أي محلش منا متجمعا أيامنا تزهى كما الأعياد. والله ما كان الفراق لي باختيار، ولكن هكذا صنع الليالي. سافر يا ابني ففي الأسفار 5 فوائد: تفرج كرب واكتساب معيشة وعز وآداب وصحبة ماجد. قم من منامك، العرب قم من منامك بتزرع زرع تحصده، يا زارع الزرع وقت الشدة بتلقاه، يا نائمين تيقظوا من نومكم. يا عرب يلي بتحروا بعض، يا نائمين تيقظوا من نومكم، آتى الصباح وهذه أعلامهم. أي محلش بنا متجمعا أيامنا تزهى كما الأعياد. والله ما كان الفراق لي باختيار، ولكن هكذا صنع الليالي. كونوا جميعا يا بني إذ اعترى، كونوا جميعا يا بني اعترى، خطم ولا تتفرقوا أحدا. تعب الرماح إذا اجتمعنا تكسرا، وإذا افترقنا تكسرت أفرادا. يا نائمين تيقظوا من نومكم، آتى الصباح وهذه أعلامهم. والله يا ابني كنا في بلدنا ناس أعزاء، فأذلنا الله من إيش؟ تفككنا. لو ظلينا ربنا زي ما احنا مجتمعين هيك زي اليوم اللي تلاقينا الآن، طردونا اليهود على سبيل. والله يا ولدي وإحنا لليوم بنقول يا رب أنت العمر. أنت إيش تتمني يا حجة؟ أمنيتك في الحياة إيش؟ أمنيتي أروح على بلاد أموت فيها. يا والله. بلاد الرباط. بتمنى كل ساعة وكل وقت بقول يا رب، يا رب بس كان يا رب تحب وتريد أنا أموت في بلادي وولادي يترثوا أرضنا. هذه بلاد الرباط. من الله يا ابني.
بلاد الرباط صبي مشهور. يعني بعد كل هذه السنين من فراق بلادك. بعد كل هالسنين. تمام. الأمل في وجه ربنا. هذه بلاد الرباط. سيدنا النبي عليه السلام قال الواحد منهم في أهل الرباط، الواحد منهم ب40 منكم. هي لك كم 70 سنة وما زالت أمنيتك ودعوتك أنك ترجع لبلدك. مو داعي، بتمنى أموت فيها. والله يا خيرتي زرعناها الأرض ما فرحنا عليها، زرعناها كنا نصبين للفر، والله ما شفناها ولا دقنا. شفنا البندورة وشفنا البطيخ وشفنا، ما دقنا ولا حطينا بكتنا، هجرنا وضلت. عندنا بير لما جينا نهاجر، وين بدنا نودي الأغراض؟ إيش الطناجر وإيش الأغراض وإيش علمك لما الواحد بيكون في بلده. إلا هو حيا سيدي قال له اسمع لعودك، ادفنوا البير ادفنوه شوي عشان المي ما تجيش تخرب الأواعي، وكل واحد عنده فراش وعنده إيش حطه في قلب البير، وطموا البير وحطوا عليه خشب ودشروا. الفراش ما خدناه، ما نقلنا إشي من البلاد من كتر الطخ، وهم طاردين اليهود بدهم ياخذوا فلسطين، يطردوا الناس ياخذوا إن شاء الله. والله اليوم ببكي عليه، بس بقول يا ريت نموت فيه. يا سبحان الله، بعد سنين هذه كل السنين وما زلت. والله يا خالتي مش هي بيقولوا لي الدار والدار والدار، فرحان يا حج على الدار، بقول فرحان عليه، لكن والله انا كنت تحت شجرة التين تغني عن كل دار. ايش رايك؟ يعني عمال نمشي التلفاز. يعني انت هذا البنى حتى رغم انه بنى ما يعني لك حاجه، بالنسبه لك شجره تحت شجره. لا والله، والله يا خالتي شجرة تحت، اقعد تحت تين احسن من كل البلاد. أرض الإنسان له أرض واحد. لا. الأرض والعرض في الله يا ابني. لا. مناطق وكانت السنة كلنا مولادنا كلهم في الدار سهرين العين. ايوه. اطلع فيه قول يا منزارة يا أمه تعود على بلادكم، شوفوا أراضيكم. تدعي والله بيجينا جيت أنا ومع عبود بيقولوا لي خربينا يا ستي، إيه كيف أرضنا، كيف بيورنا، كيف كنتوا عايشين يا ستي، كون بقبل خرفهم. والله يا ابني يا راس قلب بنت، وفي الدنيا زي بلد الواحد. تركنا المال وتركنا الأهل والجيران. الحمد لله علمنا الله يا رب. زي ما أنت وعدتنا ترجع علينا، ترجع على هالدار، نعود على دورنا وعلى آمين. أرضنا. آمين إن شاء الله. جميع يا رب. آمين إن شاء الله. محمد وصلى عليه. أنتوا الآن زواج كم سنة ما شاء الله؟ إحنا إيه. أنا جوزت عمري 16 هذاك 16 سنة. هذاك ابن الأصحاب 16 سنة اتجوز. 16 سنة. لكم كم الآن ما شاء الله؟ يعني قول 70 سنة. 70 سنة زواج. 70 سنة زواج. ما شاء الله تبارك الله تبارك الله. ولسه بتحبها يا حاج؟ ها؟ روح معلقة فيها. يا الله. غلبها يا سوار. لسه بتحبها؟ جدا. يا. أنا وياها يعني ما بنحلفش بعض. أيوه. بقول يا رب تكرمنا إحنا وهالحجين بالفردوس الأعلى. يا سلام. لأنها عمرهاش صغرنا مع بعض وخلفت لي 10 12 ولد. من محبتنا وصلواتنا وحجينا سوا، يعني متعلق أنا فيها وهي متعلقة فيه، رحمة الله علينا وعليكم. هو قال يحبك، أنت لسه تحبيه؟ يا ولدي والله كان يوم بيجي علي الأولاد وأنا بعيط عليه. يا سلام. والله. يا سامحيني يا حج. ربك سامحيني، أنا ما ضلش في العمر قد ما مضى. سامحيني، قلت نفس الحكي يا حج، أنت سامحني، صرت أعيط.
اولاده انا بعيط مالك يما، قلت له ما لقيتش يما، ابوك هيك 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 يما ضل. وكنت علي مرتين ثلاثة مسكين خلص استوى الزرع. هذا أصغر ولد اللي بخرفك يا ابني. سلام. هذا مروان ابونا سلام. ومن كرم الله عليكم هذا الحب كل هالسنين هذه وهذه المحبة. والله الحمد لله رب العالمين. أنت يا حجة لو سألتك يعني إيش السبب اللي خلى هذه الحياة بينكم كل هذه السنين بكل هذا الحب؟ الحج محترم ودية وعنده دين وربى أولاده ترباية حلوة ومنيحة الحمد لله رب العالمين. كيف بدك رب؟ طيب عندي إياه كل الدنيا كوم وألف كوم. والله يعني شوف لما بدي اروح على البلاد يقولوا لي البلاد ولا الحج، بقول الحج. شوف انت بعرف البلاد وعيطت على البلاد. ايوه لكن اللي عند الحج اقعد. والله الله يرضى عليه ويحنن عليه، الله يعطيه لما يغني، الله يجبر خاطره ويشفيه يا رب، يعافيه من كل مرض فيه ان شاء الله. انا ربنا اكرمني وجيت غزه، واكبر كرم لي وفضل من الله سبحانه وتعالى اني جلست معاكم هنا والله، وكلنا جلسنا معاكم. الله يكرمك. الله فكلمه الله يكرمك، فكلمه توجيهها لكل الناس اللي يشوفوكم في العالم العربي هذا. الله يا شيخ يخلينا اياكم ويبعد عنكم شر عواهد زمان وشر بني ادم وشر المخبى في الغير، يعطيكم لما يغنيكم وديكم يروحكم على بلادكم سلمين غنمين انت وياهم يا رب. اللهم امين. الله يعطيهم لما يغنيهم. وانا بقول حياكم الله اهل حبايبنا في بلاد العرب، بلاد قطر والبحرين والسعوديه وبلاد كل العرب بتلاقيهم مفرقين، اما اليهود بتلاقي ايديهم في ايدين بعض. انا بدي يكون العرب كلها تكون ايديها بايدين بعض، يكونوا ملحين ويحبوا بعض ويريدوا بعض وينتصروا مع بعض. نرجو الله. الله يا رب توفقهم يا رب، يا رب توفق أمة محمد المسلمين بجاه العرش العظيم. آمين. يا رب توفقهم، تأخذ بيدهم، تنصرهم على من يعاديهم، يرجع على بلادهم يا رب بجاه رب العباد. يا رب ينصرهم يا رب. آمين. الله يكرمكم إن شاء الله، وربنا أكرمك جلستنا معاكم ودعواتكم، ولا تنسونا من الدعوات. سبحان اللي ما ينسانا ولا ينساكم. على أهل القدس كلهم إن شاء الله بإذن الله تعالى. إن شاء الله عليه الصلاة والسلام. علينا ركعتين. سلام. إن شاء الله والله صلي ركعتين لك إن شاء الله، وللحاج إن شاء الله، ولأمة محمد إذا ربنا أكرمنا إن شاء الله. يا رب يجعلهم يجوا يا رب يصلوا قريفة وتنتصر الدنيا ونصلوا فيه. يا رب اللهم آمين. الله آمين إن شاء الله. آمين. احنا يعني بنشكر جيتكم علينا، بس لو انها على ميعاد عملنا لكم تغدى كان. لا الله يكرمك، الله يكرمك، الله يكرمك، الله في رعاية الله. سلامة الله. آمين إن شاء الله. آمين. يلا يا حج الله يكرمك. آمين إن شاء الله. آمين إن شاء الله. يلا في رعاية الله. يلا الله يكرمك إن شاء الله. تبوس يا ربي الكعب واحنا فيها. آمين يا رب. آمين يا رب. محمد وآله في الأقصى يا رب. آمين إن شاء الله. نسلم على أهل قطر إن شاء الله. وعلى أهل البحرين وعلى أهل السعودية على الشارع. نعم.